مرحبا، كيفكم يا متابعين حلوين؟ انا يامن. هلا اليوم نحن نزلنا على جنينة تشرين، تمام؟ وجبت معي شوية معمول مشان ندور العالم وناخذ ارائهم. تفضلوا معنا. كن متقنا تجد. مرحبا، انا يامن بشتغل معروف كروسان، فانا هلا مساوي معمول، تمام؟ حابب ذوقك اياه وتعطينا رايك، شو رايك؟ okay. تمام، تفضلي. دقيقة واحدة، اعطينا رايك. طيبين؟ كثير طيبين. صح. اطيب من معمولات امي. صح وانا. اهلا. عفوا على الازعاج. لا ولو. يا اهلا وسهلا، مع السلامة. يا اهلا وسهلا عمو، كيفك؟ اهلا وسهلا، مرحبا. انا يامن بشتغل بالكروسان اشهر من نار على علم، ما شاء الله. يا اهلا حولك. وسهلا. أهلا انا وسهلا. هلا مسوي معمول. إيه. تمام، حابب ذوقكم اياه. أنا تمام. شيء؟ يلا. تفضل اعطينا تقييمك. بسم الله. امسك الميكروفون ولا اكل المعموله؟ لا، كل معمولة. بسم الله. اعطونا تقييم. شلون بالله؟ طيبة. طيبة ما؟ ايه والله. الاول. قد من 10؟ 10. والله طيبة طيبة ظريفة. يا هلا، الله يخليك إياها، صحة وهنا. هي شغلة؟ ايه. الله يبارك لك، والله ظريفة. اهلا وسهلا، صحة وهنا، يعطيك العافية حبيبي. يعني هي بالاضافة لانه شغلة المعروك هلا عم تشتغل ايه. هيك حلويات. ايه ايه طواسي. والله ظريفة. شو عامل غير العجوة؟ والله غريبة وبرازق وهيك أيوة. شغلات. تمام، الله ياخذ الله يبارك بيدك. لك. اهلا وسهلا. ظريفة وطيبة والله. عبال يصير عندك افرع. اهلا وسهلا، الله يخليك اياك يا عم سامي. انا هلا معمول، حابب اخذ رايك فيه. شو رايك؟ تفضل اعطينا رايك. هذا شغلك اكيد؟ اه شغلي، تفضلي. اه شغلكم بالبيت يعني؟ اه. لا والله شيء ظريف، ما في شيء. طيبين ما؟ والله ما بون شيء، لا منيحين ظريفين يعني. صحة وهنا. فحابب ذوقك معمول، تمام؟ تعطينا رايك فيه، تفضل. طيب، العجوة نظامية، السكر متوسط يعني معتدل، ف 9 من 10. يا سلام. أعطينا رأيك. مزرعة. بسم الله. شلون؟ ظراف ما شاء الله، طيبين. طيبين ما؟ الله يسلمك. والله ها تفضل، شيء على الاول. اهلا شيء على وسهلا. الاول، تمام. اهلا وسهلا، صحة وهنا. على قلبك. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا عمو، كيفك؟ اهلا عمو، اهلا. انا بشتغل بالكرواسون والمعروك. اهلا. تمام. وسهلا فيك. حابب ادوقك المعمولات تبعوتي. انت تشغل ايدك؟ ايه. والله برافو عليك. تفضل. بسم اعطينا الله الرحمن تقييم. الرحيم. دوقيها، انا حاخذها. يامن؟ ايه. ان شاء الله ايامها كلها حلوة. اعطينا التقييم، شلون؟ والله برافو عليك، مع انه ليك لا فتفته ولا شيء، ما شاء الله، وكان اهلا وسهلا. طيبة والحلو صحة وهنا. اي صف يا يامن؟ انا سابع. برافو عليك. ونحن أهلا. هلا اول ناس عم تذوقنا أيوة. الحلويات. والله طيبين ما شاء الله، وكان نلاقي هاللافتة الكبيرة حلويات. إن شاء الله. يامن يامن، شو عمك يامن، اه يامن طلعت انا السنة. الله يرضى شلون عليك. بالله طيبين؟ إيه والله. أهلا وسهلا. برافو عليك يا عمو. وانا كثير بشجع يلي مثلك، يلي بيكونوا متفائلين يا عيني. بالحياة اي والله. وعندهم امل، وان شاء الله بكره بيكون احلى بوجود الناس اللي مثل أهلا وسهلا. حكايتك. اي والله، برافو عليك. واكيد الله بيعطي الناس يلي مين اللي عم يشتغلوا يعتمدوا على اذا نفسهم. كان هذا اهم اما اللي شغله. بيقعد بيقول والله تعالوا ساعدوني وتعالوا اعطوني. توكلات. برافو لا عليك. برافو عليك، هذا شيء بقى جيد طيبة جميل. ولذيذة، وإن شاء إي الله أنا والله. بتمنى لك مستقبل. يعني ممكن ناخذ وحده ثانية ولا حرام بتاخذ لغيرنا؟ لا ما عاد خلص. شيء يعني، هي موديلها غير موديل انا شايفها هي. ليك شو ما شاء الله على النجمة، هيك عامل لها نجمه كمان. يلا إن شو شاء الله. يعطيكم العافية. أهلا. عفوا على الازعاج. شكرا يا حبيبي. اهلا الله وسهلا، يعطيك عفوا على العافية. الازعاج، ازعجناكم. اهلا وسهلا، مع السلامة. موفقين ان شاء الله. بتشرفوني قدام بسط الطريق مشان تذوقوا المعمولات، تمام؟ واللي ما بيعرف موقعي، قدام جامع مرابط مهاجرين سكة على صف عادل بيهم. جمعة مباركة للكل، مع السلامة. عملت بأي شيء أن تجيد.